تصميم القطعة الأولى. المقياس الرئيسي Main Scale Design يبين الشكل الثلاثي القطعة المطلوب تصميمها. نختار المستوي Front Plane ونرسم خط منقط مركزي. نرسم مجموعة خطوط تشكل المقطع الأمامي للمقياس الرئيسي. هذه الخطوط تشكل الفك الثابت السفلي. نضبط البعد الأفقي 211.2 ملم. ونضبط بقية أبعاد الشكل. نحدد عرض الفك الثابت السفلي 14 ملم. ونضبط بقية أبعاد الشكل. نتابع رسم الجزء العلوي من الشكل والذي يمثل الفك الثابت العلوي. نضع الأبعاد المطلوبة على الشكل. نحدد نصف قطر الانحناء 21 ملم. نضع قيود التماس. نضبط الارتفاع الكلي 77 ملم.
نغلق الشكل ونلاحظ أن الشكل تقيد بالكامل. من فيتشر نختار Extrude Boss ومد بلين بقيمة 3 ملم. ننتقل لرسم ثقوب التثبيت. نختار السطح الأمامي للشكل ونرسم دائرتين ونجعلهما متساويتان equal. ونضبط أبعادهما. من فيتشر نختار Extrude Cut بقيمة 1.5 ملم. نختار السطح الداخلي ونرسم دائرتين مركزهما مركز الدائرتان السابقتان. من فيتشر نختار Extrude Cut وضمن Direction نختار Through All. نخلق مستوي موازي للمستوي Top Plane ويمس الحافة العلوية للفك الثابت العلوي. نختار المستوي الجديد Plane 1. نرسم مثلث قائم ضلعه ينطبق مع الحافة. نضع الزاوية 26 درجة. نقيد ضلعه مع طرف الحافة ليتقيد. من فيتشر نختار Extrude Cut بقيمة 12.5 ملم. نخفي المستوي السابق. نخلق مستوي موازي للمستوي Top Plane ويمس الحافة العلوية للفك الثابت السفلي. ونختار المستوي الجديد Plane 2. نرسم مثلث قائم ضلعه ينطبق مع الحافة. نضع الزاوية 26 درجة. من فيتشر نختار Extrude Cut بقيمة 13.5 ملم. وننتقل لرسم مقر محور قياس الأعماق. نختار السطح الخلفي للشكل ونرسم مجموعة خطوط لتشكل مستطيل. نلغي قيده مع المبدأ. نضبط أبعاد المستطيل السابق. نرسم خط منقط ونجعله أفقي لضبط مركزية المستطيل. من فيتشر نختار Extrude Cut بقيمة 210 ملم.
نخفي المستوي بلين 2. ننتقل لرسم تدرجات الأبعاد. نختار السطح الأمامي للشكل ونرسم مستطيل ونضبط أبعاده كما هو موضح. من فيتشر نختار اكسترويد كات بقيمة 0.1 ملم. من فيتشر نختار لينير بارن ونحدد الاتجاه والمسافة 1 ملم والعدد 201. ليتم رسم تدرجات المليمتر نختار السطح الأمامي للشكل ونرسم مستطيل ونضبط أبعاده كما هو موضح. من فيتشر نختار اكسترويد كات بقيمة 0.1 ملم. من فيتشر نختار لينير بارن ونحدد الاتجاه والعدد 21 والمسافة 10 ملم. ليتم رسم تدرجات بالسنتيمتر ننتقل لكتابة أرقام الأبعاد. ونختار السطح الأمامي. نرسم خط منقط يشكل الخط المرجعي للنص المضاف. نحدد بعده 0.5 ملم. نختار تكست. ضمن كورفز نحدد الخط المرجعي. نكتب الرقم 0 ونحركه حتى يتطابق مع أول تدريجة للسنتيمتر، ثم نكتب الرقم 1 ونضغط على المسطرة أي مسافة ليبتعد عن الرقم 0 ويتطابق فوق التدريجة الموافقة للسنتيمتر الأول الموافقة للبعد 1 سنتيمتر. ضمن تكست نضع الأرقام. نتابع العملية بكتابة بقية الأرقام حتى الرقم 20. والمسافة بين كل رقم والذي يليه 1 سنتيمتر.